حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله شهر رجب خير عليكم وصحة وعافية وسلامة حبايب قلبي. واليوم احنا صايمين وراح نسوي اليوم soup مال دجاج وشوية شوربة مال عدس. هاي كانت احمس، هسه راح اذبح عليه العدس. سلكت اول مرة العدس وخلطته بالخلاط، حمست شوية بصل، وهسه هاي كملت، خليها لمن هاي وارجع لكم حبايب. دجاج عندنا هنا، اشتهينا اليوم دجاج لان صايمين، soup مال دجاج هم بعد ما صاير حبايب قلبي. وهسه حبايب قلبي رجعت لكم. هذا عندنا التمن ما شاء الله استوى. هنا عندنا شوربة مال عدس. انا شو اسوي؟ احمس بصل، يعني من اصب بالكاسات واخلي هم فوقها شوية بصل يصير اطيب. هنا أنا عندي الدجاج هم يعني استوى. حبايب قلبي فديت، لا تنسون ال like والاشتراك وتفعيل الجرس. هنا أنا عندي حلاوة مال تمر شوية سويت، هم حلاوة شوية مال تمر. ومع السلامة حبايب قلبي فديتك.